اهلا بيكم حبايب ميدلرن في كل مكان. معاكم الدكتور طارق عبد الحميد مره تانية. بنكمل موضوعات مراجعتنا السريعه من خلال الاسئله. نوعين مراجعه سريعه، في نوع ان انا بشرح الموضوع كله في 5 دقائق ل7 دقائق، ده في الرينج ده، وده موجود عندنا كويك ريفيو لكل محاضرات ربطنا عشان تبقوا في الصوره موجود، بس دوروا صح في اليوتيوب زي ما هوريكم ازاي في اخر الفيديو ده. الحاجه الثانيه بقى في حاجه اللي هي بقى ايه دي، اللي هي اسئله كده تنشيطيه لايه للمعلومات، وتلم الحاجات الاساسيه، نخرج من مظبطين يعني. فهنا بنسال كام سؤال على الهارت ساوندز كده، وقولوا لنا يلا بقى يا جماعه. mitral stenosis is typically associated with weak first heart sound اللي هي S1. true or false؟ طبعا الاجابه false، وشكرا اللي جاوبوها صح. الإجابة فولس، هو تيبيكال بيبقى معاه accentuated first heart sound مش weak، ولسببين رئيسيين. نمرة واحد، الميترال فالف بيبقى فايبروتيك، قفلته بدل ما هو حاجة طرية بقى زي ورقتين في بعض ولا حتتين كرتون بعض، تخيلوها حاجة رف وبقى فيها فايبروز، فبتعمل ايه صوت ايه اعلى لانه بقى فايبروتيك، الضربة بتدي صوت اكتر. تاني حاجه ان لما في مايترال ستينوز، تخيلوا ادي الاتريا فوق والفنتريكل ايه تحت هنا، المايترال ستينوز يبقى كميه الدم اللي بتنزل للفنتريكل ايه هتبقى قليله. الفالف ده بيبقى فلوتنج على الفنت، على البلد الفنتريكل هو فلوتنج عليه وربنا خلقه كده. فلما هو بيبقى فلوتنج نازل تحت او يجي يضرب من مسافه كبيره، زي ما انا سقف كده ولا سقف من مسافه كبيره بتدي صوت اعلى. فهو اللو بوزيشن اوف ذا فالف الميترال ستينوز نتيجه كميه الدم رايحه الفنتريكل قليله، زائد انه فايبروتيك فطف، الاثنين مع بعض بيتحكموا في الفيرست هارت ساوند، وتعلي زي ما شرحنا موضوع الايه الهارت ساوندز بالتفصيل. الاس 1 بتبقى ايه عاليه. سؤال تاني، mitral incompetence is typically associated with pan-systolic murmur. الكلام ده صح ولا غلط؟ الكلام ده تمام صح. لما بيبقى في mitral regurg او mitral incompetence من بدايه ضخه الفنتريكل لاخرها، يعني ادي اهو مثلا اتري اهو وادي ايه فنتريكل اهو، خلاص نفترض ادي ايه هنا اهوت كده كده اهو ماشي. انا لما يبقى عندي مايترال انكومبتنس من بدايه ضختك يا فنتريكل هنا، والدم ايه بيطلع في الاورطه، معلش حاجه تبسيطيه يعني بيرجع ايه في المايترال في انواع من ما في انكومبتنس اهو في الحته دي مضروبه ومش عارف يقفل، فبالتالي بيرجع فيها دم، فمن اول لحظه لاخر لحظه بيبقى في ايه صوت الميرمر بان سيستوليك ميرمر. فعلا بتبقى تيبيكالي بان سيستوليك ميرمر. لو اس 1 واس 2 واس 1 تاني هنا هتبقى ايه في الحته دي ايه الميرمر بان سيستوليك ميرمر زي ما رسمناها في الميترال ايه ريجارج بان. يعني الاجابه هنا ايه ترو فعلا. دي غير خالص الايجيكشن سيستوليك مثلا بتاع الاورتيك يعني ستينوز، حاجات ايه مختلفه. طيب هنا aortic stenosis associated with accentuated second heart sound. معلش كلمه ايه نسيت هنا ساوند اللي هو اس 2 accentuated. هل الكلام ده صح ولا بتبقى ضعيفه؟ اختار. لا الجمله دي غلط تماما. الحقيقه ان في الاورتيك ستينوز بتبقى السكند هارت ساوند ايه بتبقى ويك ضعيفه. هي الفكره ايه تقولي طب وليه ما الميترال ستينوزس كانت بتبقى قويه؟ الميكانيزم الساوند مختلف. الميترال ستينوزس اللي بيدي الساوند الرفنس بتاع الفالف وبيبقى طف وفايبروتيك في الميترال ستينوزس فبيدي صوت، والبوزيشن بتاعه بيبقى اللو بوزيشن عشان كميه الدم اللي نازله من الليفت اتر ليفت فنتريكل قليله، فبيبقى فلوتنج من تحت بيضرب من مسافه يدي صوت اعلى. لكن في الاورتيك ستينوزس الموضوع بيعتمد على حاجه، ادي الاورطه اهو وادي الفالف هنا اهوت كده اهو، الفالف هنا اهوت مثلا كده، والدم ايه بيعدي في الاورتيك فالف. بيعتمد البريشر بتاع السكند هارت ساوند على الكلوزنج بريشر في الاورطه اللي بيقفل الفالف. بعد ما بيعدي الدم اهو يحصل بريشر هنا اهوت، البريشر هنا اهوت هو ده بيروح قافل الفالف الثاني. فلما في اورتيك ستينوزس الدم اللي رايح للاورطه قليل قوي والبريشر واطي، بالتالي الكلوزنج بريشر للاورتيك فالف بيبقى ضعيف، تلاقي ويك سكند هارت ساوند. ميكانيزم الساوند بيختلف، مش معنى في الناس ستينوز كان عالي بالاورتيك ستينوز كمان اس 2 هتبقى عاليه، لا. الميكانيزم في الساوند في المايترال ستينوز شفنا ازاي بيعلي اس 1، لكن هنا الميكانيزم معتمد على الكلوزنج بريشر بتاع الفالف، مش هاو رف ات از
ولا البوزيشن ولا الكلام ده. الكلوزنج بريشر هنا هو اخباره ايه؟ عالي، يعني مثلا في حالات الهايبرتنشن مثلا تلاقي الساوند المفروض يعلى سنه، ولا واطي زي في الاورتيك ستينوزس الكلوزنج بريشر هيبقى ضعيف، وبالتالي ايه الساوند يوطى ايه اس 2 او السكند هارت ساوند. وروحوا لموضوع الايه الهارت ساوندز بالتفصيل، مشروح بطريقه جميله، وفي فيديوهات لصوت القلب كمان الساوندز المختلفه عشان تتعلموها في الديفرنت ديزيزز وكونديشنز. Aortic stenosis associated with harsh ejection systolic murmur over the aortic area. الكلام ده صح ولا غلط؟ يا انا عاوزكم تبقوا اقوياء في المعلومات الاساسيه. يس وبقوه، نعم. بيبقى هارش، ادي الفنتريكل اهو، وطالع الاورطه منه كده اهو، والفروع طالعه كده اهوت، الاورتيك ستينوزس هنا اهوت البريشر بيبقى طالع رهيب، الفالف ضيق مع بريشر الليفت فنتريكل معاه، بيدي هارش بيرمر مرعبه، وثريل كمان معاها، مش فيسيولوجيك جون فيسيولوجيك ميرمر، دي ريال اورجانيك ميرمر من حاجه ضيقه، وبريشر الفنتركل بتديني فيري هارش ايجكشن ستوليك لحظه الايجكشن. هي وانس الدم اتضخ في اللحظه الاولى اللي هو الماكسيمم ايجكشن فيز بتاع الفنتركل في الفيسيولوجي، خلاص بقى يعني بعد كده الصوت هيبقى ضعيف جدا، لان الماكسيمم بيبقى في لحظه واحده كده عشان يضخ البودي كله. فهنا مع ضخه الفنتركل دي تبص تلاقي لو اس 1 واس 2 اس 1 كده اهوت، هنلاقيها في ايجكشن سيستوليك ميرمر في الحته دي، غير على خلاف مين؟ المايترال ريجيرج اللي مفتوح من الف للياء من بان سيستوليك، لكن دي ايجكشن لحظه ماكسيم ايجكشن فيز بتاع الفنتريكل جينست ستينوتيك فالف، يديني الصوت على طول المعروف هارش ايجكشن ستوليك ميرمر over the aortic area. Aortic incompetence الاورتيك ريجيرش يعني is typically associated with early، معلش انا مدرسه برضو قديمه شويه برغم من لها التطورات وكده، بس انا الواحد من زمان ما كناش نقول غير aortic ريجيرش زمان، لكن هو دلوقتي بقى يدلعوا بقى الطب والكلمات بقى لهم فتره يقول لك ماشي incompetence، هي فعلا incompetence is typically associated with early diastolic murmur over the aortic area. الكلام ده ايه رايكم؟ يعني احنا خدنا بالنا في الاورتيك ستينوزس في اساسا ايجكشن سيستوليك ميرمر، هل الاورتيك ريجيرج او انكومبتنس مع early diastolic murmur؟ او الاجابه ايه؟ هنا هو سوري انا جبت الاجابه على طول، يس. بعد ما بيتضخ الدم في الاورطه، يعني ادي الفنتريكل اهو، وادي الاورطه طالع منه اهو هنا اهوت، وادي الفروع هنا اهوت كده، الدم اتضخ كده اهوت اثناء السيستول. بعد السيستول ايه اللي حصل؟ في شويه بلاد راحوا راجعين ما في الارتجاع، ما هو ريجيرش، يروح عامل لي بعد ما اتضخ في الستول يحصل في ايرلي دايستوليك ميرمر بتاعت الريجيرج نفسه. فبتاعت الريجيرج نفسها الاساسيه ايرلي دايستوليك، ولكن بتاعت الاورتيك ستينوزس ايجكشن سيستوليك. يبقى ايجكشن سيستوليك ميرمر دي كانت في الاورتيك ستينوزس، لكن في الاورتيك انكومبتنس ايرلي دايستوليك ميرمر، وشرحنا بعد الضخه بيرتجع شويه. بالنسبه برضو لنقاطنا اللي نحب نذكرها دائما، ان بقى في عندنا جوين باتون الناس اللي عندها اندرويد فونز او تابلتس يعني، وعندنا لينك للناس اللي هي عندهم ايباد وايفون، دي اللي بيضغط على الجوين باتون ده او اللينك بيقدر يدخل ياكسس جميع فيديوهات او حسب الليفل بتاع الاشتراك بتاع ميدليرن. والحاجه الثانيه ان هو لما ندخل ندوس على كلمه بودكاست عشان نلاقي الكورسات موجوده قدامنا بوضوح كده، نقوم نختار اي كورس منهم ندوس عليه، دوسنا على الكورس يروح فاتح لي اللي اخترته، كل الفيديوهات بتاعته موجوده تحته على طول، ودي فيها اسمها بودكاست بس فيها الاثنين عشان نوضح يعني اساسا الفيديوهات. الكتب الحمد لله المطبوعه مطبوعه طبعه رائعه وملونه ممتازه لمتابعه الشرح والحاجات دي، موجوده في مكتبه الاهرام، هي الحقيقه طباعه ونشر وتوزيع مؤسسه الاهرام المعروفه. وعندي هنا ممكن الاتصال بيهم بالتليفون، وممكن ليهم واتساب كمان يتواصلوا معاك ويردوا عليه وكده،
وبالتواصل معهم يقدروا يبعتوها لكم لجميع أنحاء العالم، مصر، دول عربية، دول خليجية، أمريكا، أوروبا، بتتبعت في كل مكان. وممكن أي مكتبة طبية جنبكم لو أنتم مش عارفين تتواصلوا، هم بيتواصلوا مع الأهرام ويجيبوها لحد عندكم. الأهرام تبعتها لكم برضو لحد عندكم في المكان اللي أنتم فيه، سواء في العيادة أو في المنزل أو كذا أو في المستشفى، وات العنوان اللي هتديه لهم. وموجود برضو اونلاين منها. في 3 حاجات برضو موضوع الممبر شيب والجوين ده، عشان تاكسس كل حاجه، والبودكاست تدوسوا عليه عشان تشوفوا كل حاجه، والكتب المطبوعه بقت متاحه. اهلا بكم دائما معنا، والى اللقاء مع موضوعات